لي واش رايك في راجل يعاون مرته في الدار؟ Normalement هي فاي زعما يعاونها المراة في الدار، يعاونها في الشغل تاع تاع الدار. Normalement نعرف بلي الراجل يخدم برا والمراة تخدم بالداخل. حشمانه. Normal كي يعاونها ولا المشكل، هي تتعب مع الذراري وكاع كاين لازم يعاونها. حاجة مليحة الراجل اللي يعاون مرته في الدار، انا تبان لي normal ما فيها حتى اشكال. انت تعاون مرتك؟ Normal، ورا المشكل يكون مرية قاعد في الدار normal نعاونها في شغالات عادي. صح، واش تعرف دير؟ ها؟ واش تعرف؟ اش نعرف ندير؟ الناس ولا خفيف هكا، حاجة خفيفة ماشي زعما نطيب ولا نغسل ولا هكا، غير في الدوحة ولا ما على باليش انا. انت تعاون الزوجة تاعك؟ تونا تو بكري ما نعاونوهمش احنا، هذوك متعودين هذو، بصح la génération هذو تجيهم عادي كاع. لا انت الزوجة تاعك ما عاونتهاش؟ لا. Jamais عاونتها؟ نعاونها، يا شغل تاع الدار كي نعاونها جهة طايحة تقول لي خدمتك برا انت. واش غادي دير؟ الرسول صلى الله عليه وسلم عاون الزوجة تاعو، اذا كانت المراة تاعو كانت مريضه ولا يعني ولا بد يعاونها. انت تعاون الزوجة تاعك؟ نعاونها نعم. واش تعرف دير في الدار؟ واش نعرف ندير في الدار؟ الصوالح تاع الدار حاجة اللي نقدر نخدمها انا، واش واش نعرف؟ تعرف دير؟ واللي واش هي؟ طيب تمسح. طياب، انا طياب ماش نطيب. عاونها في صوالح اللي باينين. مثلا؟ مثلا مش عارف نرفد معاها، مش عارف. ايه واش تحب؟ كاين بزاف كيفنا بزاف. مانيش متزوج بصح نشوف بزاف الناس يعاونوا الزوجات تاعهم الا كانت كما مريضه ولا كما يقول لك الضرورات وبها المحظوره. ما كاش من هذا. علاش؟ ما يعاونهاش normalement، الراجل برا والمراة لداخل. صح، كيفاش يعاون؟ واش تشوف انت الراجل اللي يعاون مرته في الدار؟ مش راجل. علاش؟ ماهوش راجل. صح، اوكي انت ما تعاونش الزوجة تاعك؟ نعاونها، انا نقضي لها، نجيب لها صوالح اللي تقول عليهم، بصح نعاونها في صوالح تاعها ما كاش من هذه. كي تكون مريضه؟ تكون مريضه كاين بناتها، كاين la famille، كاين كلش. انا المراة نعرفها اختي، نعرفها يما، ونعرفها بنتي ومرتي. Ça veut dire انا لو كانت تمرض لازم عليا نعاونها. واش تعرف دير شغل تاع الدار؟ Normalement نعرف قادر نطيب. الخدمة شريفه. نعاونها ان شاء الله في المستقبل، علاش ما نعاونهاش؟ صح، واش تعرف دير؟ اه طيب. طيب. بصح كاين وقت، سمح لي بلا مرة بات غير عليا انا، لا عندي وقت période تعجز فيها انا نوقف معاها. صح، قول لي واش تعرف دير؟ عارف نطيب طيابات، شغل الدار انا موالفو مع يما. في la cuisine لا كيما انايا في التربية تعرف باش نكونوا عائلة، باش نكونوا عائلة، باش نكونوا مجتمع، باش هذا ما كانش. والطياب والشغل تاع لا انا مانيش ضد هذا الشيء. شوف المراة قول لي كي تكون مريضه. كي تكون مريضه كاين كيما كاين الاهل، كاين اهلها par exemple الاخت ولا اختها ولا الاخت تاعي ولا بالك ما كاينش منها، راجل برا والمراة داخل. تما انت ما تعاونش الزوجة تاعك؟ نعاونها في حاجة خصوصيا. مثلا؟ ما فاش؟ كيف ماشي؟ فاش تعاونها الزوجة تاعك؟ نعاونها كيف نعاونها؟ تعاونها ولا في الدار داخل ما عين وقاعد هنا؟ ها تعاونها؟ نغسل الماعين ثاني. لا. واش رايك في راجل يعاون مرته في شغل تاع الدار؟ ماشي راجل. ماشي راجل. والله ما راجل. علاه؟ كيف علاه؟ المرأة اللي من مديورة. الشغل تاع الدار. الشغل تاع الدار. صح، كي تكون مريضة. ها؟ كي تكون مريضة. كي تكون مريضة. تعاونها ولا ما تعاونهاش؟ أنا نعاونها، يما تعاونها. ما تعاونهاش أنت كاع؟ ولا لا ما نعاونهاش. Normal عادي. يعاونها عادي normal. أنت تعاون مرتك؟ ماشي مزوج. كي تزوج؟ ما على باليش والله ما على بالي. تما رجال يعاونوا انت ما تعاونش مرتك؟ ما نعاونهاش. علاه؟ علاش نعاونها؟ نعاونها في الشغل. ها؟ نعاونها صافي نولي انا المراة وهي الراجل. ما قلناش هكذا، قلنا كي لا تعاون مرتك. Ça dépend بالك نعاونها. Donc الا كانت femme au foyer ماكثه بالبيت ولا هي راهي قاعدة وخدامه. كي تكون خدامه. كي تكون خدامه. الا كان عنده الوقت صافي يخدم ولادو ماهيش مشكلة. Personnellement راني نعاون المراة تاعي في الدار. الخدمة شريفه. واش تعرف دير؟ ما نعرفش grand-chose mais du mieux que je peux. فهمتني؟ مثلا نسكت مع ولادي، مش عارف انايا. طيب. لا طيب pas à ce point mais راك شايف. تغسل. شغل خفيف. راك شايف. شغل خفيف. الا كان عندي دراري بزاف معليش. بصح الا عنده دراري وما عنده لا دراري ويعاونها لا لا. علاه ما يعاونها؟ آه. انت ما تعاونش الزوجة تاعك؟ أوه لا لا. علاش؟ انا عندي ياسر دراري، عندي كنين 6 ولا 7 ولا 10 ولا ما نعرف. انا كي تكون مريضه؟ لا لا، تخدم روحها، الا كانت مريضه كاينه بنتها.